Bonsoir. Aujourd'hui, ou bien dans ce vidéo-là, on va voir le chapitre Généralité sur les fonctions numériques. Donc, on va commencer par la première partie, Généralité. Alors, on va définir c'est quoi une fonction. بالعربية une fonction هي دالة ولا وظيفة. Donc, une fonction numérique d'une variable réelle. Donc, هنا كنركزوا هنايا. دونك هنا دون فاريابل اش دون فاريابل غيال. شنو هو فاريابل غيال؟ يعني متغير كيتغير. دون فاريابل غيال اف في الاغلبيه كنرمزوا لا فونكسيون باش اف لا بروميير لتر، حيت عندنا لا بروميير لتر هي قلنا اش فونكسيون. دونك كناخذوا لا بروميير لتر اللي هو اف. اون غولاسيون هي واحد العلاقه، اون غولاسيون كي اسوسي ا توت نومبر اكس، كل عدد حقيقي اكس، او بلي ان غيال كنربطو بكل اكس مع واحد العدد اخر، مثلا نسميوه اف لي اكس. دونك هي شكون هي لا فونكسيون؟ هي واحد لا غولاسيون اللي كتربط اكس مع ان نومبر غيال. دونك اكس ابارتي ار، حيت قلنا اكس سي ان نومبر اش غيال، مع او بلس يعني على الاكثر مع اف لي اكس. دونك اف لي اكس تا هو مالو ابارتي ار، ولكن على الاكثر يعني يقدر يكون هاد اف لي اكس يقدر يكون يقدر ما يكونش. الا كان راه مزيان، ما كاينش ماشي مشكل. دونك الاغلبيه اون نوت بار اف لي اكس اي ابلي ليماج دو اكس. دونك هاد النومبر غيال هذا، دونك عندنا اكس كيعطينا ان نومبر غيال مثلا ا. دونك هاد النومبر غيال لا بلوبار دو طون كنرمزو ليه باش باف لي اكس. شكون هو اف لي اكس؟ اف لي اكس كيساوي ا. دونك شنو كيتسمى هاد اف لي اكس ولا شنو كيتسمى هاد ا؟ كيتسمى ليماج دو اكس بار لا فونكسيون اف. دونك شنو هو المعنى ديال لا فونكسيون؟ لا فونكسيون قلنا بالعربيه هي داله ولا وظيفه. الا عندي بار اكزومبل الا عندي واحد لاباراي ولا كالكولاتريس كدير واحد التريتمون، يعني عمليات. بار اكزومبل مزيان، ولكن باش دير هاد العمليات خصك تعطيها شي حاجه باش دير عليها العمليه. هادشي اللي غنعطيوها كيتسمى اونطري ولا كيتسمى فاريابل غيال. غتعطيني مني غدير هاد التريتمون هذا، مني غدير نسميوها مثلا اباراي ولا ماشين. دونك مني غدير هاد التريتمون هادي غتعطيني واحد السورتي. هاد السورتي هي اللي كتسمى اف لي اكس. دونك لونطري كنعطيوها اكس، وفي السورتي شنو كتعطيني؟ اف لي اكس. دونك على حساب هاد العمليات اللي كدير هنايا، بار اكزومبل ناخذ هاد العمليات اللي كدير هنايا. بار اكزومبل ناخذ بار اكزومبل هاد العمليات اللي كدير هي 2x موان 3. يعني مني غندخل ليه هاد اكس غدير عليه هاد لوبيراسيون هادي. دونك بار اكزومبل الا كان اكس عطيناه في الاكس مثلا كيساوي 2، غتدخل الاكس هنا. دونك غتعطينا 2 فوا 2 موان 3 اللي كتساوي كومبيان؟ 4 موان 3 اللي هي 1. دونك السورتي غتعطينا شحال هنايا؟ 1. بار اكزومبل دخلت ليها مثلا هنايا 5، دونك غدير عليه العمليه في هاد لونطري هادي، في هاد لونطري. دونك غتعطينا هنايا 2 فوا اكس، قلنا شحال كيساوي هنايا 5. 2 فوا 5 موان 3 اللي هي 10 موان 3 اللي هي 7. دونك في لا سورتي غتعطيني 7. دونك هذه هي الداله تو سامبلوم. كنعطيها واحد العدد كتخرج ليا واحد، كدير عليها هاد التريتمون هذا، كدير على هاد العمليات كتخرج ليا العدد بحال كالكولاتريس. واضح؟ شوف واحد ليكزومبل اخر. بار اكزومبل الا عندي دابا هاد لا فونكسيون هادي هي لا فونكسيون.
هاد لا فونكسيون شنو هو التريتمون اللي كدير؟ هي 2 راسين كاري دو اكس موان 3. دونك قلنا هنايا اونطري، هنايا قلنا سورتي. دونك الى عطينا باغ اكزومبل اكس 4، دونك غتعوض هنايا. دونك قلنا هنايا لونطري هنايا سورتي. دونك الى عطينا الاكس 4، دونك غتعطينا نعوضو اكس هنايا بشحال؟ 4 هي 2 الراسين كاري دو 4 موان 3 اللي هي شحال؟ دونك اللي هي 2 فوا 2 موان 3 اللي هي 1. دونك السورتي هنايا تعطيني شحال؟ 1. مزيان. باغ اكزومبل عطينا في لونطري مثلا 9، دونك هنايا 2 الراسين كاري دو 9 موان 3، يعني فين ما كانت اكس كنعوضها بهاد العدد اللي عندي هنا. دونك هنا اكس تيغالا كومبيان 9، دونك غنعوض اكس هنا بشحال؟ ب 9. دونك تيغال 2 فوا 3 موان 3 صافي، دونك 6 موان 3 صافي 3. دونك في السورتي هنا يعطيني كومبيان؟ يعطيني 3. باغ اكزومبل اللي خدينا هنايا في الى خدينا باغ اكزومبل، الى خدينا دابا باغ اكزومبل الى عطينا في لونطري موان 1، دونك غتعطينا 2 الراسين كاري دو موان 1 موان 3. واش كنديرو اصلا الراسين كاري موان 1 داخل الراسين كاري؟ واش كنديرو عدد سالب داخل ديال جدار مربع؟ لا. دونك واش نقدروا نحسبوا الصوره وبيان ليماج ديالاش؟ ديال موان 1 باغ لا فونكسيون اف. دونك هنايا الى عطينا مثلا هنا الاكس كيساوي شحال؟ قلنا اكس الى عطينا كيساوي 1. ملي غندخلو لهنا واش غيحسب لينا شحال غيعطينا هنايا ايرور. ما يمكنش. علاش؟ دونك هاد ليكريتور هادي ما يمكنش، حيت عندي هنايا موان 1، حيت موان 1 ما نقدروش نديرو داخل ديال الراسين كاري. دونك داكشي علاش قلنا الي او بلس، يعني يقدر يعطينا ان نومبر غيال، يقدر ما يعطيناش ايرور، يقدر يعطينا ايرور يعني كاين شي غلط، ما يمكنش يحسب، ما يمكنش ولا ما يعرفش يحسب. دونك هذه هي لا فونكسيون، كنعطيه الاكس واحد لا فالور كيتسمى اش فاريابل غيال، كيعطيني في السورتي واش؟ واحد النتيجه. هاد النتيجه هي هاد العدد هذا. دونك شنو كيتسمى هاد النتيجه هادي؟ باغ اكزومبل هاد 3 شنو كتمثل بالنسبه لتسعود؟ ليماج. دونك 3 هي ليماج ديال 9، 1 هي ليماج ديال اش؟ ديال 4 باغاش باغ لا فونكسيون اف. مزيان. قلنا غنشوفو دابا نوتاسيون. دونك l'image de nombre x par la fonction f est unique. Il se note par f les x. دونك قلنا l'image، دونك هاد l'image هادي راه كاينه غير وحده، ما نقدروش نديرو مثلا هنايا الا عندي واحد x كيساوي مثلا هنايا 4، دونك f لي x اللي كيساوي f دو 4 يعطينا باغ اكزومبل كيساوي مثلا 8 وكيساوي كذلك 9. هادشي ما كاينش. الا كان كيعطينا جوج نتائج ما يمكنش، ماشي فونكسيون، خص يعطينا اف لي اكس اللي كيساوي اف لي 4 كيساوي واحد العدد مثلا 7 صافي. ما يمكنش يساوي شي عدد اخر من غير 7، خصو يساوي 7. الا خرج ليا شي عدد اخر من غير 7 دونك ماشي فونكسيون، خص يعطينا ان نومبر اونيك وحيد. دونك قلنا هنايا اونيك، ليماج اونيك وحيده. دونك كنكتبوا اف لي اكس ايتيغال بحال هاد ليكزومبل اللي عندي هنا، اف لي اكس ايتيغال. دونك هنايا عوض غنكتبوا داك المربع وديك ديك الوظيفه اللي كدير ديك لا فونكسيون، كنكتبوا مثلا هنايا 2 الراسين كاري دو اكس موان 3. نقدروا نكتبوها بهاد ليكسبرسيون هذا، دونك اف لي اكس كتساوي هادشي، ولا نقدروا نكتبوها بهاد ليكسبرسيون هذا. دونك اف défini par l'expression donc x نربطوه ou bien x lié
ou bien x en relation. حيت قلنا شكون هي la fonction هي la relation. Donc x en relation مع 2 racine carrée de x moins 3. ولا بحال l'exemple الاول. Donc l'exemple الاول اللي شفناه هو if li x est égal à 2x 2x moins h moins 3. نقدروا نكتبوها بهذه l'expression ou bien f défini par l'expression x liée par ou bien x en relation de 2x moins 3. Donc نقدروا نكتبوها بهذه ولا نقدروا نكتبوها بهذه l'expression بجوجهم صحاح. مزيان. دونك الا عندي باغ اكزومبل بحال هاد ليكزومبل هذا اللي حسبناه هنايا قلنا اف ديال 4 كتساوي كومبيان لقينا كتساوي 1. مزيان. دونك قلنا اف دو 4 est égal à 1. دونك اشنو كيمثل هاد 4 هذا بالنسبه دونك هاد 4 اشنو كيتسمى؟ دونك هاد 4 قلنا كيتسمى اونتيسيدون ديالاش. الا عندي هاد الكتابه هذا هاد ا كيتسمى لونتيسيدون وهذا بي كيتسمى ليماج. دونك 4 كتسمى اونتيسيدون سابق اونتيسيدون دياش دو اش دو 1. وهاد 1 شنو كيمثل؟ كيتسمى ايماج دياش دو 4. دونك هذا كيتسمى اونتيسيدون سابق وهذا كيتسمى ليماج. لا ميم شوز باغ اكزومبل الا عندي اف في ليكسبرسيون الاول اف ديالاش باغ اكزومبل حسبنا اف ديال 5 لقيناها 7. دونك اف دو 5 est égal à 7. دونك هاد 5 كتسمى اونتيسيدون دياش دو 7. وهاد 7 شنو كتسمى؟ كتسمى ايماج دو 5 باغ اف. لا ميم شوز هنا باغ اونتيسيدون دو 7 باغ اف. حتى هنا نقدروا نزيدو هاد باغ اف باغ لا فونكسيون اف. مزيان. دونك باغ اكزومبل الا عندي واحد لا فونكسيون اف دو اكس est égal 5x au carré moins racine carrée de x plus 1. Donc عندي par exemple f de 0 est égal à 5 fois 0 au carré moins. donc فين ما كانت x كنعوضها. هنايا عندي x دونك هنايا x هنايا x. دونك الا كتبت هنايا 0 في البروميير مومبر غادي نكتب اش 0. في الدوزيام تيرم داخل ديال راسين كاري كانت اكس ولكن هنايا عوضته بزيرو. دونك الثاني غنعوض باش بزيرو. دونك هنايا هاد ان مستقله على اكس دونك غنخليوه ان. دونك غتعطينا هي 0 موان 0 بلس 1 اللي كتساوي 1. دونك شنو كيتسمى هاد ان هاد 0 عفوا؟ دونك 0 اش اي اونتيسيدون دياش de 1 par h par la fonction f. وشنو كيتسمى هاد 1؟ هاد 1 كيتسمى image دياش de 0 par h par la fonction f. La même chose, il a عندي par exemple f par exemple de 1 est égal à 5 fois 1 au carré moins racine carrée de 1 plus 1. Donc est égal à 5 moins 1 plus 1 est égal à 5. Donc f de 1 est égal à combien? Est égal à 5. Donc هاد 1 شنو كيمثل 5؟ دونك 1 كيتسمى antécédent دياش de 5 par f. وهاد 5
شنو كتمثل؟ هي l'image de 1 par h par f ou bien par la fonction f. مزيان. دونك هادشي اللي مهم هنا في الديفينيسيون. دونك الديفينيسيون ولا في الديفينيسيون نوتاسيون قلنا اف لي اكس كنكتبوا اف لي اكس ايتيغالا وكنكتبوا ليكسبريسيون، ولا كنكتبوا اكس اون ريلاسيون ولا اكس اللي هي مع واحد ليكسبريسيون كنكتبوا اف بحال ما. دونك عندنا دو نوتاسيون بحال نقدروا نكتبوا، والاغلبيه تبقاو تلقاو هذا تقدروا تلقاوه حتى هو موجود، ولكن الاغلبيه اللي كيتستعمل هو ليكسبريسيون الاول. دونك هنا كنكتب ليكسبريسيون سواء 2x au carré moins 7x par exemple plus racine carrée de x ou bien على حسب. Par exemple, donc هنايا exemple 1. Donc considérons f la fonction définie sur R par h. Donc عندنا f de x est égal à l'expression de x cube plus 3. Déterminer l'image des nombres réels. Donc هنايا des nombres réels. Donc بالنسبة للحالة الأولى x est égal à moins 2. Donc f de moins 2 هذه هي l'expression. Donc هنايا إلا كانت x كتساوي combien moins 2. Donc هنايا عوضت x بشحال بموان 2. دونك حتى في هاد الدوزيام اكسبريسيون غنعوض x باش بموان 2. 2 ها هي. دونك هنايا هاد x غنعوضوها بشحال بموان 2. دونك موان 2 au carré plus 3. Donc ça fait 2 fois 4 plus 3, ça fait 8 plus 1, ça fait 11. La même chose, il a qu'un débat x est égal à 0. Donc هنا غنعوضو x باش ب 0. Donc 2 0 fois 0 au carré plus 3 est égal à 0 plus 3 est égal à 3. مزيان. دونك هنايا بالنسبة للحالة الثالثة donc x est égal à 1 sur 2. Donc on va remplacer x par 1 sur 2 est égal. Donc عوضنا x هنايا في la première membre 1 sur 2. La même chose هنايا غنعوض x باش ب 1 sur 2. فين ما كانت x غنعوضها ب 1 sur 2. Donc 2 fois 1 sur 2 2 au carré. حيت هذا هو x. دونك هذا هو x. هذا هو x قلنا. دونك غنعوض x بهذا الشيء كامل. دونك بلس 3. دونك غتعطينا كومبيان 2 fois 1 sur 4 حيت هذا 1 أس 2 هي 1. 2 au carré هي 4. دونك بلس 3. دونك غتمشي 2 مع 2. دونك غتعطينا 1 sur 2 بلس 3 اللي هي لو دومينيغاتور كومان هنايا هو شحال؟ هو 2. دونك هنايا 2 fois 3 هي 6 plus 1 هي 7. دونك 7 sur h sur 2. دونك هذا هو f ديال 1 sur 2. نفس الشيء هنا بالنسبة ل f ليماج ديال 2. دونك f de 2 est égal à combien؟ دونك غنعوضو x قلنا بشحال؟ ب 2. دونك 2 fois 2 au carré plus 3 ça fait 8 plus 3 ça fait 11. إلا كتلاحظوا هنايا f ديال موان 2 كتساوي f ديال 2 حيت f ديال 2 كتساوي 12 11. f ديال موان 2 صافي 11. مزيان. Deuxième question. Déterminons l'antécédent s'il existe des nombres. Donc هنايا قلنا شنو هو l'antécédent. إلا عندي f لي x f لي a est égal à h b. هاد a كيتسمى h antécédent ديال de b par h par f. وهاد b شنو كيتسمى image ديال image de a par h par la fonction f.
دونك هنايا سي ليكزيست دونك عندنا اف ديال واحد اكس كيساوي كومبيان اش 0. شكون هو دابا هاد اكس هاد لونتيسيدون هاد اكس كيتسمى قلنا اونتيسيدون هذا اللي كنقلبوا عليه. دونك شنو هو ليكسبرسيون ديال اف لي اكس هو هذا هو ليكسبرسيون ديال اف لي اكس. دونك غنحيدو دونك هذا هو ليكسبرسيون ديال اش ديال اف لي اكس. دونك غنحيدو هاد اف لي اكس وغنعوضوها باش بالدوزيام مومبر. دونك غتعطينا هي 2 اكس او كاري موان بلس 3 إتيغالا قلنا 0. دونك 2 اكس او كاري 2 اكس او كاري إتيغالا كانت هنا بلس 3 غنجيبوها الدوزيام مومبر غتولي موان 3. دونك اكس او كاري إتيغال موان 3 سور 2. كي داير هاد العدد اي عدد قلنا اس 2 كي داير بوزيتيف سوبيريور إيكالا 0. ولكن كي داير هاد موان 3 سور 2 ستريكتومون نيجاتيف. واش ان نومبر بوزيتيف يقدر يساوي ان نومبر نيجاتيف؟ نو. دونك شنو غنقولوا لونتيسيدون de 0 n'existe pas par la fonction f. ما كاينش شي عدد اللي كيحقق لي هادشي، حيت راه ما يمكنش نلقاو واحد العدد بوزيتيف وفي نفس الوقت نيجاتيف، ما كاينش. دابا غنشوفو 5. دونك هنايا antécédent de 5. دونك on a دونك قلنا كنقلبوا على اش على هاد اكس. هاد اكس هو اللي كيتسمى لونتيسيدون اللي كتساوي اش 5. دونك غنرومبلاسيو اف لي اكس باغ اش باغ ليكسبرسيون اش 2 x au carré plus 3 est égal à 5. Donc, غتعطينا combien 2x au carré est égal à 5. كانت هنا plus 3 نجيبوها للدوزيام مومبر غتولي موان 3. Donc 2x au carré est égal à 2. Donc x au carré كانت هنايا ضرب غتولي هنايا قسمة. Donc 2 sur 2. 2 sur 2. Donc x au carré est égal à 1. دونك قلنا باش نحيدو x au carré شنو كنديرو لا فالور ابسولو. دونك هنايا لا فالور ابسولو دي x est égal à racine carrée de 1 est égal la valeur racine carrée de 1 est égal à 1. دونك هنا قلنا الا عندي لا فالور ابسولو يعني x est égal à 1 ou bien x est égal à moins 1. مزيان. دونك شكون هما هاد الأعداد اللي كيحققوا لي هادشي؟ دونك les antécédents. Donc les antécédents de 5 par la fonction f sont h moins 1 et 1. قلنا لقينا 1 ياش et moins 1. مزيان. دابا غنشوفو moins 4. Donc les antécédents de moins 4. Donc if li x est égal à moins 4. Donc علاش كنقلبو هنايا antécédent اللي هو x. Donc on va remplacer f li x par l'expression de x au carré plus 3 est égal à moins 4. Donc هنا شنو غتعطينا؟ دونك 2x au carré plus كانت هنا plus 3 غنجيبوها للدوزيام مومبر غتولي moins 3. دونك غنحيدو هادي. دونك moins 4
moins 3. Donc x au carré est égal à 2x au carré est égal à moins 7. Donc x au carré est égal à combien? Moins 7 sur 2. Donc قلنا اي عدد اس 2 كي داير بوزيتيف، وعندنا موان 7 سور 2 كي داير ستريكتومون نيجاتيف. واش كاين شي عدد بوزيتيف و ستريكتومون نيجاتيف؟ ما كاينش. دونك لي زونتيسيدون شنو غنكتبو هنايا؟ دو لي زونتيسيدون de moins 4 n'existe pas par la fonction f. مزيان، غنشوفو ليكزامبل الثاني. ليكزامبل الثاني عندنا f de x est égal à combien؟ 2 racine carrée de x moins 1. Donc هنا déterminons l'image du nombre réel moins 5. donc هنايا غنبداو ب 1. x est égal à moins 5. donc f de moins 5 تعطينا combien؟ est égal à 2 racine carrée de moins 5. واش كنكتبوا moins 5 داخل ديال racine carrée؟ non. donc هادشي غلط. donc شنو كنقولوا؟ f non défini en nombre moins 5. علاش؟ واش نقدروا نحسبوا ليماج ديال موان 5؟ ما نقدروش، حيت هنايا عندي ما كنكتبوش الراسين كاري داخل ديال جدر مربع. دونك هنايا ليماج شنو كنقولوا؟ ليماج de moins 5 par f par la fonction f n'existe pas. مزيان. دابا نشوفو ديال 0. x est égal à 0. عندنا f de 0 est égal à 2 racine carrée de 0. 0 كنكتبو لداخل ديال racine carrée donc aucun problème. donc est égal à 2 fois 0 moins 1 donc est égal à moins 1. donc شنو كنقولوا؟ l'image de 0 par f est moins 1. donc pour x est égal à 4, donc f de 4 est égal à 2 racine carrée de 4 moins 1, donc est égal à 2 fois 2 moins 1, ça fait donc 3. donc l'image de 4 est 3. pour x est égal à 9, donc f de 9 est égal à 2 racine carrée de 9 moins 1, donc ça fait 2 fois 3 moins 1, ça fait donc 6 moins 1, ça fait 5. 5 est une image de 9 pages par f ou bien par la fonction f. مزيان. شوفوا دابا deuxième question. Antécédents. Les antécédents. Si
existe par f, ou bien la fonction f. Donc, l'antécédent de moins 3, donc غنقلبوا على هذا l'antécédent اللي هو x. donc شكون هو هذا x اللي ليماج ديالو كتساوي moins 3. donc هذا x قلنا كيتسمى l'antécédent. donc on va remplacer f les x par l'expression 2 racine carrée de x moins 1 est égal à moins 3. donc ça fait 2 racine carrée de x كانت هنا moins 1 غنجيبوها لهنا تولي plus 1. donc est égal à moins 2. donc racine carrée de x est égal à moins 2 sur 2. donc racine carrée de x est égal à moins 1. donc واش ممكن شكون هو هذا العدد اللي الراسين كاري ديالو كيعطينا موان 1؟ عندنا ديما الراسين كاري ديال اي عدد x appartient à r plus كي داير supérieur égal à 0 كي داير موان 1 نيجاتيف. دونك هذا نيجاتيف وهذا supérieur égal à 0. واش كاين شي عدد بوزيتيف وفي نفس الوقت strictement négatif؟ impossible. impossible. donc moins 3 n'admet aucun antécédent par la fonction f. دابا غنشوفو 1. donc f d'un nombre شكون هو هذا النومبر اللي كيساوي 1. donc on va remplacer f les x par l'expression de racine carrée de x moins 1 est égal à 1. donc غتعطينا 2 racine carrée de x. donc quand moins 1 غنجيبوها للدوزيام نومبر غتولي plus 1. donc plus 1. donc 2 racine carrée de x est égal à 2. donc racine carrée de x est égal à 2 sur 2. donc racine carrée de x est égal à 1. شكون هو هذا العدد اللي كيعطينا الراسين كاري ديالو كيساوي 1؟ كاين عدد واحد اللي هو واحد نفسه. دونك x est égal à 1. نقدروا نرفعوا هنايا أس 2 عفوا. دونك نقدروا نرفعوا هنايا أس 2. دونك x racine carrée de est égal à 1 au carré. donc x est égal à 1. مزيان. alors l'antécédent de 1 et l'antécédent de 1 et 1. علاش؟ حيت f de 1 f de 1 شحال لقينا x كيساوي 1. دونك غنعوض هنا x باش ب 1. donc f de 1 est égal à 1. donc 1 est l'antécédent de 1 ou bien 1 est l'image de 1. مزيان. دابا نشوفو 3. f de x est égal à 3. دابا نقلبو على les antécédents de 3. donc on va remplacer f par l'expression 2 racine carrée de x moins 1 est égal à 3. donc 2 racine carrée de x. donc quand moins 1 نجيبوها الدوزيام نومبر غتولي plus 1. donc 3 plus 1. donc ça fait 4. donc 2 racine carrée de x. donc quand هنا produire غنجيبوها لهنا تولي division. donc 4 sur 2 racine carrée de x. donc ça fait 4 sur 2 ça fait 2. donc racine carrée de x est égal à 2. donc شكون هو هذا العدد اللي الراسين كاري ديالو كيعطينا 2؟ دونك باش نتخلصوا من هذا الراسين كاري خص اول حاجه هاد اكس باش يكون هنا خص يكون اش ستريكتومون مالو بوزيتيف. عفوا ستريكتومون بوزيتيف.
Donc هنايا باش نحيدو هاد الراسين كاري دونك الراسين كاري de x au carré est égal à 2 au carré. Donc x غيمشي هاد au carré مع الراسين est égal à 4. Donc x est égal à قلنا 4. Donc اشنو كنقولو f de 4 est égal à combien 3. De l'antécédent donc l'antécédent de 3 et 4. Donc l'antécédent de 3 et le nombre réel 4. Merci de votre attention et à la prochaine vidéo. Inch'Allah, on va faire domaine de définition ou bien l'ensemble de définition.